إذا احفظي الكارت، ما تقولوش عليه. اوكي. خلاص تمام، تمام. شايف كده ولا لا؟ تمام تمام يلا. تمام اوكي. هرجع كده الكارت اهي في النص. تمام. وهمسك كده كوتشينه اهي. انا شفت حاجه. طب مثلا نفترض لو حد قال لي حاجه. تمام. انا مش هلمس الكوتشينه خالص، انا اعمل كده. اخد الكارت كده وارميه ورايا. شايفاه؟ هعمل كده اهو تاني. شايف الكارت؟ اخده واعمل كده. طب بص كده. ايه ده؟ ايه ده؟